اللي عملتوه عنا بالحارة رح يضل دين برقبتنا طوال ما نحيا ونعيش. الله يسامحك يا ابو حاتم. بين الاهل فيش جميلة يا ابو حاتم، ما انتم اهلنا وقرابتنا، ويشهد الله انكم غاليين علينا. السلام عليكم عمي. كيف صار؟ الله الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. اهلين ابو العز. اهلين عمي ابو حسن. وين ابو حسن؟ شو وراي؟ اطلع. والله والله. السلام عليكم يا رجال. اهلين ابو حاتم. اهلين ابو حسن. تاخرتوا شوي عن موعدنا. مالي عرفان انه كل هالقد عددنا، تاخرنا لطلعنا من الحاره ولوصلنا لهون. لا كثير، ما بنقدر نتاخر، قدامنا مشوار طويل لنصل للغوطه. باي ابو احمد وابو يوسف قلت لهم يطلعوا قدامي بس ما رضيوا. نستنى شوي. شباب، جماعتي ناطرينكم ببستان ابو مرعي، روحوا لعندهم منهم. وصلوا ابو بلال. امرك عمي ابو حسن. شرف يا رب. مش هذا الطريق اللي مشينا فيه المرة الماضية؟ عاد كيف كان يا فتح؟ ما هو هو، ولا النوم بعيونك كمان. ابو احمد، فردي. فرديش نسيته؟ يغص بالك يا ابو يوسف، ولا هادي عملي بتنعمل. ايش سويت؟ وين رايح يا مجنون؟ وين رايح؟ اتركني يا ابو احمد، اتركني. ابو يوسف بتلحقش، بقول لك بتلحقش. ابو احمد تخافش. اسمعني ولا بتلحقش ابو يوسف. ابو احمد اتركني، انا ابو يوسف. ابو يوسف يا بالك على حالك يا ابو احمد. شو وينه ابو يوسف؟ ابو يوسف نسي فرده ببيت ابو النار ورجع يجيبه. شلون رجع يجيبه؟ ما بيلحق. قلت له بتلحقش، ما سمع مني. الله يصلحه على هالعمله. انا بشوف انه نترك هالقرنه امن، منوكل صبحي او سمعه، ولما بيرجع ابو يوسف بيلحقونا على الغوطه. انا من رايك عمي ابو حسن. شو رايك عمي؟ حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. خلص مثل ما بتكون، احسن ما نغامر بكل الشباب والضوء بلش يطلع. شرفوا ابي، شرفوا. قولوا الله. يلا. الله يهديك يا ابو يوسف. يا رب. الله ييسر لك طريقك يا ابو يوسف ويسوقك بالسلام.